يما الله يساعدك. هلا يما، حياك الله. بعد قلبي، انا رحت وياك عبرية بالستاركس مالتك يما، ونسيت غريضاتي يا يما بالسيارة. نسيت غريضاتك؟ اي، ما عاملت وانا عود اريد اسوي من نفوس ونسيتها. بعد امك، انت وين بيتك يما؟ يما طينا بيت، انت شو وقت صعدت وياي؟ يما صعدت اول امس. اول امس؟ اي والله، صعدت وياك ونسيت عمت. السيارة شنو؟ اوكفي لو كان كنتي لحالك، شنو السيارة صعدت بيها اول امس؟ ستاركس يما، بيضة. يما يا ستاركس، رحمة لابوك، انا عرفت ستارة. يما ما بيا، لا تخاف يما، ما بيا، لا بليزات، لا، بس جناس مال بنياتي. ما عندي ستاركس حجية. يما تا شلون؟ غير انا خليت متعين بهذا الكرسي الورا يما. حجية، بربك هسه الحكي، يا كرسي الورا، اقول لي صار لي سنة من بايع ستاركس. يما تا يضحكون علي، غير طون الخيمة يما، وقالوا له هو هذا الولد الذباش. منو طاج؟ منو دا؟ بس هذا. حسن بن خيون، هذا الولد ابو ستاركس، امت عين الاسمراني. على صفحة ابن خيان، وين الطاج رقم ما اللي؟ هو هذا السيمر يما. اهو. حسن بن خيون، بعد امك، امت بنيات، واريد اسوي مدارس اللي هذا، اريد اسوي لهم جناس بعد امك. عمو، روح عمو، ما عندي ستاركس حجية، ايش لطشت علي؟ يما كان يكذب علي بالخيون، يا عبير رضاكم يما. كذب علي، كان شو اسوي له؟ يما تسوين ببغداد يما. يما هي انا من بغداد، إيه. اي غير انت هذا الوليد بعيون الكبار ابو شوارب. اي يما، انا ابو شوارب. انت شلون تكذب علي يما؟ كفيلك الله يما، باوع بس الجناس، ما بي لا بليزات لا هاي. حجية. ها يما، غديلك بدوة، لا تخاف يما، هو صحيح هذا الوقت يخوف. على راسي يما، بس فهميني، كل اروح لك. هاي يما عمت عين، انا قلبي بيا سكر يا يما، مريضة. الله يشافيك ان شاء الله، الله يشافيك. ورحت لهذا ولستاركس صعدنا بالخيوم، يا عبير رضا يكون عفرة، ليش يسوي بيا؟ يقول لي انا هو هذا الوليد يما ابو شوارب. حجية، هسه من راح ازين الشوارب شلون بالله؟ يما. بس انا فاهمك. تخيل بخت. بس انا فاهمك. اريد الله يحفظك يما، يبليان بعد امك انا. الله لا يحفظني، بس خلعتي. ليش يما؟ اديني مجال، خلعتي. ها. يما انا ستاركس بايعها صار لي سنة. كان شلون؟ شو اول ما صعدت وياكم وانت العام، ليش يما؟ ما بيا غراض، كل شي ما بيا، بس جنيسات وليد بناتي. غراض انا بايقها. اي بعد خالتك، ايك للنهضة يما. يما يا نهضة، انا طالع البصرة. يا عبين الله، بسويرتك هاي البيضة يما، انا صفيرة صفيرة، هاي العليقة مالتي. حجي، انا سيارتي صغيرة بيضة، مو ستاركس، عندي شارجر شارجر. يما حولتها شنو يما؟ من لينا بعد خالتك، بس الجنازة فيها، كل شي ما بيها، هاي العليقة صبرة يما. يما انت منين صعدتوا يا ابو الستاركس؟ من على صفحة ابو الستاركس منين صعدتوا يا بس قديم؟ صعدت من العمارة يما، ذبنا بالنهضة.